واش la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير ويكون كلشي في système مزيان وفي moral top كما العاده. كما شفتوا في ال miniature، هذا واحد الفيديو اللي غيكون exceptionnel على واحد la marque ديال la moto اللي ما نسيتش فيها الدرويش. ديما كنهضروا هذه سيماتي، هذا 8 مليون وكذا، هذه جوج، هذه هذا. جبت لكم واحد الثمن وواحد ال moteur top du top du top، كوبر RS 50، شي حاجة اللهم بارك خارجه، موديل جديد، فيها des options لي زويونين. شحال من حاجه، هادشي كامل غادي نشوفوه في الفيديو. باش ما نطولش عليكم خليكم معايا كما العاده. شكرا للناس اللي متابعاني، شكرا للناس اللي كتشكرني على شحال من حاجه. باش ما نطولش عليكم الفيديو غادي يبدا دابا. طلق معايا ودنيك وحل معايا عينيك مزيان. الكوبر RS 50 كما كتشوفوا ال cinématique ديالها اللي حطيت في الاول. غادي تسولوني اول حاجة علاش حكيم مشيتي لهاد البلاصة هادي باش دير هاد الفيديو؟ شي حاجة ديال التناسق وصافي. الموتور اللوين ديالو pistache، اللون ديال الطبيعة، داكشي علاش فضلت ان نصور الفيديو في الطبيعة. اللهم بارك، ما كاينش اللي ما كيكرهش الطبيعة. Alors باش نبداو اول حاجة ندوزو les informations ديال الموتور. شي حاجة اللي باينة في هاد ال RS 50، ماشي شي حاجة اللي خيالية ولا كذا، موتور باين. اجيو معايا تشوفوا. نبداو ب les commandes ديال les manettes وال tableau. عندك poignées ديالو راه باينين، دايرين له خدمة ديال ال Rizoma. اول حاجة هنا عندك les quatre signaux détresse، ها هي كتاكتيفا من هنا. هذا ال plan هذا يمكن لك انك démarrer ال moteur. عندك هنايا ال veilleuse وعاد عندك الضوء ديال الطريق. هنايا راه حتى حاجة ماشي على في البولات. الا درتي هنا كدوز ال veilleuse، هنايا الضوء، هذه راه حاجة باينة. هادشي اللي كاين هنا في هاد la partie، وهذه start ديال ال démarrage هي لتحت باينة، اي موتور راه كتكون فيه. الجهة الاخرى عندك هذه راه normal ال code، وهنا ال phare عادي، l'appel phare ما كايناش. سينيالات، ال signal هنايا طق طق، وكلاكسون هو هذا، وهذا starter. moteur باقي جديد ما غاديش يتستعمل. وواحد l'option اللي زويونه بزاف دايرين لك فين تشارجي تليفون ولا اي حاجة، power bank ولا اي حاجة كتخدم بالكابل. بالنسبة للطابلو ديالها، ال contact بعدا ها هو ديال الاخر، فيه الكوبر porte-clés ديالو كما كتشوف معايا. هنايا عندك هنايا ال kilométrage، السرعة اللي غادي بها. ال odo هو ال kilométrage، ال moteur باقي جديد 218. هنا دايزه première فاش كتكون pas mort، انا ولات هنا zéro، ها هي ال pas mort شعلات الفوق. les quatre signaux détresse هما كيخدموا هنايا. ال phare ها هو هنا، l'essence ملي كيسالي ها هو هنا، والشريطات ديالو هما طالعين هنا، وهادو les tours par minute ديال الموتور. وهادشي اللي كاين في les commandes وال tableau ديال هاد ال RS. بارابولات ديالها مخدومين بواحد ال système ديال les LED كاملين. اجي تشوف معايا parabole قدام كيفاش خدامين له. ها انت عندك ال LED هنايا، البايله ديالو ديال الكود هي هادي. انا عندي démarrer دابا باش تشوفوا. ال veilleuse عندك ملي كان activer ال veilleuse، هادشي كامل غنوريه لكم دابا، انا كنشرح لكم. ملي كان activer ال veilleuse كيشعلوا هادو، وكيشعلوا هاد الريشات اللي هنايا، وكذلك هادو، واللور حتى هو كيشعل. انا غادي نوريكم بعدا نشوفوا. انا منين دورت contact دابا، كما قلت لكم انا مدور contact ما شعل حتى حاجة، ولكن منين غا activer ال veilleuse ها هو غادي يشعل. شفتوا l'affaire كيفاش؟ شفتوا شنو كيشعل؟ اجي شوف معايا اللور باش تفهم concept اللي كنهضر لك عليه. شوف شي ال design ديالو تبارك الله كيفاش مخدوم. وعاد واحد l'option زويونه، خليك معايا هنا تشوف، خليك معايا. ال frein ماشي غادي تبدل ولا غيطفى هادشي ولا شي لعيبه، ولا ماشي شي حاجة غادي تشعل ملي تفراني. هاد ال LED نيت اللي شاعل بالابيض هو نفسه غادي يتبدل. ها انت لاحظ معايا ال design اللي خدمو، شوف هو نفسه غادي يشعل بالاحمر. شتي معايا الموتور كيفاش كيبان؟ كتكون ضاحكة كتشد ال frein كتخنزر. واخا رجع معايا للقدام. المهم انا ن activer هنايا ديال الكود، غنديماري الموتور. ها هي البوله شاعله وال phare حتى هي ديالها، او يبان لكم اختلاف ديال ال phare، طق طق كتشعل من هادي نفسها، والدوره فيها مجهد راه ماشي بالتجربة. المهم باش ناكد لكم واحد القضية، هذا الموتور ماشي واخدو شي واحد ولا من شي بلاصة ولا اشهار ولا، هذا الموتور هذا ديالي انا اللي خرجت هذا الموتور double V من la maison، صخيرات شحال من حاجة بحال هكا التصوير، عندي شي matériel باغي ندي معايا ولا شي حاجة، هذا هو المساند الرسمي ديالي. هذا فيديو خاصو يطلع ديال بصح، لقاش الموتور ديالي اللوغو، اي موتور تشوفوا فيه هذا اللوغو عرفوه باللي راه محسوب عليا ديالي. رجعوا للمهم، دايرين فيه pare-brise اللي تبارك الله زويونه vrai كتكالي، ماشي ما تجيكش في وجهك. اغلبية غيقول لي حكيم منين غتجلس، ها انتم شوفوا انا ملي غنركب على الموتور غتقول لي يا حكيم غادي تدرق عليك، لا هاد la partie هادي جاية لعندك لهنا، حابسه حد هنا كتكالي عليك البرد هنا الفوق راه كلشي كيبان لك. هاد la partie ها انت الا جيت قربت على تكنيك، الا جيت قربت لهنا شي فين غادي تضرب ال pare-brise. انا غنرجع في ال niveau normal باش تكون فاهم وتعرف شنو كاين. انا كنبغي نوضح لك اي حاجة بسيطة ما كيديوهاش فيها الناس اخرين، انا كنبغي نبينها لك. واحد l'option اخرى، كنتي شاد طريق طويلة وغادي بوحدك ولا شي حاجة، يمكن لك دير التكايه. هادي راه تكايه option دايرينها، وهنا دير ال bagage ديالك، تحط شي sac ولا شي حاجة وتشري دوك الشبيكات اللي كيلصقوها كطقطق، وها انت غادي مرتاح وفي نفس الوقت bagage ديالك كاين. لحقاش هادي صعيب انك دير دوك les valises هكا وكذا كذا، خاصك تسودي طاطا. هادشي اللي دايرين لك، كدير التكايه وكدير ال bagage ديالك هنايا. وفاش كتبغي désactiver هاد القضية، قرب معايا مزيان باش تشوف، كيبان لك واحد l'axe دايز هنايا، كيبان لك هذا دايز هنا. هذا شنو غادي ندير؟ غندير له بحال هكا، désolé خربقت لكم mémoire. غادي نبرك على هذا ونهبط، وراه فيهم ventouses ديالو صغيورين طاق. شفتوا معايا ال plan؟ واش شفتوا معايا؟ ها هو الكرسي راه مسدود القدام، الكرسي القدامي اجي تشوف معايا هو هذا. بلاصة l'essence راه بالساروت، كتخشي الساروت كدور وعاد كدور هكا طراق. ها بلاصة l'essence باينة. كلشي غادي يسولني على consommation ديال هذا الموتور، والجواب راه عندكم. consommation ديال هذا الموتور هذا ما consommation ما تلعبه. باش نكونوا واضحين، ما كتاكل والو. RS 50 49 cc، بلاكه صغيرة بلا permis. واخا الشكل ديال الموتور راه كاين اللي كيكون فحال هكا وكتكون عنده matricule كبيرة، هذاك بال permis. واخا بيني وبينكم واخا chinois، راه هي اللي كانت matricule كبيرة راه permis سالينا. موطور الله يجعلك تكون شاريه حتى ما عرفت حتى ب 5000 درهم وفيه بلاكه كبيرة، غادي تسوقو بال permis. لحقاش هاد الهضرة هادي كتعاود، واش انا شاري موطور ب 5000 درهم ولا ب 4000 درهم انايا وندير له permis؟ لا، matricule كبيرة راه permis، matricule صغيرة بلا permis. المهم ندوزو للواقع ديال هذا. قلت لكم ال consommation ديال الموتور ما consommation ما حتى حاجة. انا ما عرفتش شحال بالضبط ديال الاطروات، شحال من لتر في ال réservoir، ولكن انا نعطيكم شي حاجة بالتدقيق اللي غادي تفهموها احسن من نقول لك شحال من اطرو. الموتور باش مشيت la maison باش ناخذو كانت فيه ثمن شي 5 دراهم بحال هكاك، 5 دراهم ديال l'essence غير باش يديماري وباش نشوفوا الماكينة كيفاش دايرة. فاش خرجتو من تما directement من تما البومبا درت فيه، عمرت ال plein، عطاتني 45 درهم. اذا في ال total شحال؟ 45 و5 هي 50 درهم. اقسم بالله ماشي غنكذب عليكم، هذا الموتور شاريه انا، ماشي غنقول لك ولا شي حاجة. دوزت بها شي جوج سيمانات rodage راكم عارفين. La vitesse ما بين من ال zéro 35 30 ما كنفوتهاش وكنضرب طريق. دابا حاليا غتكون شي 2 سيمانات ولا شي 3 سيمانات باش خديتو، 2 سيمانات. اجي تشوف معايا شحال من كيلومتر. يلاه ضرب 218 كيلومتر وباقي ما درتش l'essence، باش تكون عارف، باقي ما درتش l'essence وجوج شريطات صغيورين، حاجة اللي باينه. دابا عطيتك داكشي المفيد بلا ما تبقى تقلب شحال من ايطرو كدا، هادي 5%، 2%، 1%، عطيتك شنو كاين. بالنسبة ل dimensions ديال البنوات، كلشي كيقلب على البنوات، حكا هادو بنوات كيزلقوا كدا كدا هادي. شوف معايا dimensions، عندك هنايا 2 50 17 في القداميه، عندك تقلب داكشي، اسمعني مزيان، 2 50 في القداميه. اجي ال pneu اللور، 2 75 17 زايدة عليها 2 75. القداميه شنو قلنا؟ 50، اللورانيه 75. بالنسبة لل pot، هذا ال pot هذا انا كيحمقني في الموتور، فيه واحد الصويت. هذا ال pot هذا كنشوفه في الماطر ديال مراكش بزاف، راه كتلقى شي موتور مختلف، كتلقى شي موتور في شكال ما خارجش بهذا ال pot، كيحيدوا له ال pot ديالو كيركبوا هذا ال pot. اسمع ليا الصويت، سمعتي كيفاش ساقل؟ ولكن اسمع ليا منين غتجعر ال RS. ما كاينه واحد القضية اخرى عاوتاني، انا نبقى مع القضايا عندكم هنايا، ما كاينش تزنزين، ما كاينش vibration في الموتور. وما واخا تقولوا لي باقي ما اكسيريتش ولا شي حاجه، كاينه اختها ركبت عليها وشديت ال vitesse، لحقاش حاجة عاديه، بغيت تشري شي حاجة خاصك ت essayer. ما كاينش vibration في الموتور، الموتور ما فيهش vibration، مرتاح 100% و légal في الوريقات ديالو، في الماكينة ديالو، كلشي هو هذاك على حسابي 100%. انا كنقول لكم tampon من عندي. كما شفتوا ال RS 50 ال Cooper، la marque Cooper راه فيها ميطرات اللي واعرين. الناس اللي متبعاني مرحبا بكم في ال magasin. كاينين الكبير ديال هذا، كنظن حتى هو بلاكه صغيره، المهم راكم عارفين بحال الشكل ديال السيماتي وكذا. ال NV Agusta Cooper حتى هي نفس la marque ديال هذا، راه تبارك الله تقدموا شحال من حاجه. كما كتعرفوا هذه هي ال RS Cooper، disque القدام و disque اللور، بلاكيطات، ما كاينش اللور في ردوات ولا شي حاجه، راه كلشي بال plaquettes. الزيت ça marche. هادو هما les coordonnées ديال الموتور، من غير واحد اللعيبة اللي نسيتها لكم، ولكن والله ما نسى لكم شي حاجه. قربوا تشوفوا واحد المجير زوين هنايا نافعني انايا، والله الا نافعني هو ال chargeur، باش تكونوا عارفين كلشي كنستافد منه انايا. هذا راه زوين ومسدود من التحت، ما كاينش زعما تقول غادي تزهق لك شي حاجة ولا. وعاد بالنسبة للناس، تحياتي للناس ديال دوك اللعيبات هنايا، كتحيد هادشي هذا وتلصق داك البانيو، كنسميه بانيو انا، هذا كنسميه بانيو، مال القدام كنقول لها بانيو انا. المهم باش ما نطولش عليكم غنخليكم مع cinématique ديال الموتور محرك وكيفاش كيبان في الشكل وهو غادي في الطريق وكذا وكذا. نديروا شوية ال off-road هنا ولا بلاش؟ المهم دراري باش ما نطولش عليكم خليكم مع ال cinématique. ما عرفتش واش غنقول لكم نتلاقاو في الاخر الفيديو ولا ما غاديش نتلاقاو. شكرا لكم بزاف، ولكن ما كنسخاش بكم، غادي نتلاقاو في الاخر الفيديو. خليك مع ال cinématique. هنا كيسالي الفيديو ديالنا. كنبغي نقول لكم شكرا بزاف الناس اللي تبعوا الفيديو حتى الاخر، شكرا لاي واحد كيسيبورتينا، تحياتي لكم. كان معكم حكيم كسيري كان مدينة قنيطره كما العاده. عندك شي استفسار ولا شي لعيبة، بغيتي تفهم شي حاجه، بغيتي تشري موتور، بغيتي تشري les accessoires، اي حاجة متعلقه ب la moto، كونتاكتيني في انستغرام غتلقاها في description، وإلا ما لقيتيهاش في description غادي تدخل الانستغرام غتكتب حكيم كسيريكا غتزيد عليها officiel، غادي يطلع لك compte ديالي راه باين. صيفط ليا message كنجاوب اي واحد كيما بغى يكون النوع ديالو. باش ما نطولش عليكم تحياتي ديما الصاليد موطار. نتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي مع شي موطور واحد اخر.